لا برجلي انا. لا تضحكني. هيدا الجمال رباني ولا انت عامله مع بوكس وعلى تكساس يم دكتور تجميل ولا ايه؟ مصري؟ لا يا طب التساتر، من طب التساتر يعني المسجل ايه. هي عاملة ازيك يا تجميل. ملاك، عامله ايه؟ سجاد من مصر. اهلا. انت من فين يا ملاك؟ شايفك جميلة جدا. من العراق. يا طيب العراق واهل العراق، والله العظيم انا كان بنفسي ازور العراق. إيه ان شاء الله. ان شاء الله. العراق واهله طيبين والله. حولت مصري، لبناني حكيت وفلسطيني، 5 لغات شبكتهن بلغه واحدة داخ حتى المخرج. مو ودي هذا ميم لا. ملاك هيدا قلبه عم بهدي لي، هيدا قلبه عم بهدي لك، يهدي لك اياه. شو هيدا المضرطه؟ ليش ما تسكت، مو احسن لك؟ يا عيب الشوم، فشلتك. ليش ما ترجع على العراقي، مو احسن لك؟ فشلتك وارتاح. لا ايش دخل؟ فشلت فرعون المصري. شوف انت من اصعد وياك يدخلوا لي داعمين كلهم مصريين. server مالتش مصري؟ ها؟ شو اسمه، شوف سجاد، اول جولة بيننا ضحك لا تضحكني لو سمحت، حاول. بعد راح افاجئك مفاجآت. شنو المفاجآت؟ الكل يكتب شنو المفاجأة يمي ويمك، وال share يوصل 800 مليون. يلا اشوفك المفاجأة. ترى نسد ال live ورجعت فتحت، صار لي 7 دقائق ما وصلوا 100,000. 70 مليون؟ ما لي علاقة. الكل تكتب شنو المفاجأة يمي ويمك ويشيرون ويكبسون. يلا اشوف المفاجأة، ما اشوف بسرعة دغري. انا حاضر لك مفاجأة حلوة. محمد الكردي ارحب. الصور. حضر لك مفاجأة. اخواني كتبوا شنو المفاجأة؟ يلا يكتبون صور. الصور يا صور. ايش بتريني؟ يكتبون صور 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 الصور، مسوي لك صورة. لا مفاجأة. لا راح يجي لمصر. مفاجأة. يجي لمصر يسوي جاي. والله صور صور كلهم صور يقولون. وانا ايش عندي رايح لمصر؟ وانت تدرون البنية ما عندي اي شيء وياها؟ والله نروح لمصر يعني. ترى البنية ترى ملتزمة وعادات وتقاليد، لا عبالكم يعني بمصر، عبالكم يعني يلا تعالي قعد يمها واطلعوا. لا وين كل شيء. اي والله عافية. يلا شنو جايب؟ ترى ما راح يوصلونك. شنو ما يوصلوني؟ اي عادي ما اشوفهم، خل ما يوصلون ما اشوفهم. شنو جايب؟ هم غير احنا فاتحين live، غير يشاهدوننا. مو؟ اي ما يريدون عادي خلهم. اخوان كبسوا كبسوا. اريد موسيقى، اريد موسيقى. موسيقى شنو؟ عاجبني هيك موسيقات هيك، يعني مثلا موسيقى، راح اكتب موسيقى حزينة والله. موسيقى شنو؟ هسه غير واحد يعرف. حزينة وجميلة. اوقف. طفي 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 طفي. اوقف. سجاد. جاي ندور. اوقفي. طفي طفي. لا مو هاي. موسيقى حزينة جدا جدا تقطع القلب. مال الموبايل. ودا سمعك اني. صوتي سمع، قاعد ادور، يلا يلا قاعد ادور من الباكر ذا لقيتهم. تكتب بالغلط هاي والله. والله تذكرت ابو القناني من يفوت منه. okay فهمت، بس انا ما اريد اسوي. شنو يعني؟ سد الباب. موسيقتك مالت ابو الغاز لو تقعد تدور من الباكر. اهلك ما يريدونك تصعدين وياي؟ لا ايش دخل؟ احس هيجي كل ما اصعد وياك يجوك، ليش؟ كل ساعة يجون، صار ساعة ما قاعد يمي هنا. لا كنت ابغى على البث ما حد يجيك. قول والله. والله. اسألهم، حتى صعدت هناك جلست استلمتها ونزلت زعلانة. خاف ما يريدوني اهلك عمي. ليه مسوي شي غلط حتى ما يردوك؟ ما ادري شو هسه، اكو هواي ناس بدون غلط ما يريدوها. حتى اني صورت انت هناك ماخذتنا محتوى اني وميار، يلا ما يخالف. سوي لي مفاجأة. ما اشوف المفاجأة، شنو اشوف المفاجأة؟ لا كبسة ولا شيرة ولا ما ادري شنو. مفاجأة عزيزة على قلبي اطلع هيك بسهولة؟ هاي قلبهم اروقة. زين شوفني اني. ما اشوفك. ارحب سلمان. هاي شبيك؟ موسيقى حزينة جدا تقطع القلب. ما راح تطلع هسه تدور منها الباكر. بحث غلط. استغفر الله، راح افصل عليه هسه. بحث مالته تبزز. موسيقى حزينة جدا تقطع القلب. اقول له لا تحكي من بعيد وطق علينا، لو رد الزلمه تصير طب للمدينه تمشى حبوبي. سلام. مو قلت لك لا تضحكني؟ عمي جاي ابحث على موسيقى حزينه جدا جدا، محضر لك مفاجاه اريد اطلعها بال live. مفاجأة موسيقى حزينة تشبيه؟ ايه انا هيك حابه اجواء موسيقى حزينه يا اخي عوفيني انا اجوائي مال live. ليش تعصبيني؟ هاي هاج قالوني، هسه شو اسوي اذا هاج قالوني؟ لازم اخذ حبوب قرط. شنو هاي الشباب احنا عمرنا بعد بريعان شبابي عمره 51 سنه استخدم علاج مال قالون وضغط. شنو هاي؟ عمره 51 لفظ والله يفوت. موسيقى للتصاميم و لا موسيقى للتصاميم حزينة جدا. موسيقى للتصاميم حزينة جدا. هذا موبايلي كاولي. يعني هسه مو قدامك بحثت بصمة. موسيقى حزينة جدا. والله خله اجربه، خله راح اكفه. ردح عراقي، لا خاف يطلع صدق هذا. ردح عراقي باستمرار. اخوان كبسة زين خلصين 100,000. كبسة. ردح عراقي باستمرار. كبسة. اغنية عراقية وطنية بسبب خسارة، اغنية عراقية وطنية بسبب خسارة المنتخب. Giderken sadece bana can acısını halledin içinde bana bırak sevda. هذا موبايلي بيه شي والله. مو قلت لك هسه من الباكر الدوام راح اطلع المي يضيع. كمل كمل دور عود بس تلقى قول لي زين كيف سخون. تمنيتك نخل بس النخل ما طاح، هاي الدنيا مال عتاب ولازم عليها خوش. هذا الموسيقى شت مضرب تطلع صحيح. مرات اشوفك، مرات اشوفك شمس، مرات اشوفك هيل، مرات احبك حيل، مرات اخابرك بالليل. شو اقول لك؟ والله شعر. ما علمك على الشعر؟ ليش صافي؟ انت وياك ولا ما دافع؟ يا صافي اكتب عدل. صافي يقول لك والله حلوة. حلوة؟ حلوة؟ شو ارجع خل اشوفها. صافي يقول قولي له بعد لا يحكي وياي. ترى ما جارحك ويغرب بعيد كان مقابلك ويده على الزنار. طاح طاح. يعني ايش بيحظي؟ ايش بيحظك؟ والله داني.